بابا شاهين وليدي. يابا. انا بالنسبة لي تعبت بعد. انت تاخذ ال live وتفتح live لان بعد ما بيه حيل، واريدك اهم شيء الفقير توصلهم والمظلومين واليتامى. تمام وليدي؟ يابا ما اقدر، انا ما استحمل هيجي يومية بث ويوميه اي وليدي جاي تساعد العالم. لازم توصلهم، اهم شيء الفقير واليتامى والفقراء والمرضى. وليدي الله يبارك بيك من فوق والله العظيم. وانا انطيك، انا دعمك، انا انطيك فلوس من التقاعد مالتي، بس وصلهم للعالم. تمام؟ كمل مسيرتي، انا بعد تعبت ما بي حيل، والشيب كلني وظهري والمفاصل ياك. الله الله يابا. ها يابا تمشي بمسيرتي هاب؟ هذا يابا اكون قد المسؤولية ان شاء الله. عافية وليدي ان شاء الله. هسه ريحتني على مود اروح للقبر مرتاح. لا لا يابا. عافية وليدي عافية.